السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحه جيده ان شاء الله. الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ديالي كنتمنى انكم تضغطوا على اشتراك وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وان شاء الله اي معلومه جديده نكون بارطاجيتها معكم وتفيدكم وتنال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله بغيت ندوي على واحد المشكل اللي كلنا كنعانيو منه، اللي هو تساقط الشعر. هذا المشكل ماشي غير كيجي وكيكون، كاينين بزاف ديال الاسباب ديالو، سواء بالنسبه للبنات اللي صغار سواء بالنسبه للنساء اللي مزوجين او العيالات اللي كبار. هذا عنده اسباب بزاف، كيف ما عنده الاسباب عنده الحلول. يعني خصنا غير نعرفوا الاسباب ديال كل حاجه باش نعرفوا الحل ديالها. بالنسبه البنات اللي صغار، من بين الاسباب اللي تيكونوا ديال تساقط الشعر، اول حاجه هي فقر الدم، هو سبب رئيسي لتساقط الشعر. ايضا الا كان عندهم نقص في فيتامين دي، هذا الفيتامين دي هذا هو كيكون سبب في تساقط الشعر. الا كان المشكل في الغده الدرقيه كيكون سبب في تساقط الشعر. واذا كان عندهم نقص في لافيريتين او لا في الحديد، حتى هو كيسبب لنا تساقط الشعر. وكثره الصباغات للشعر ديالنا، بيان سور كنعرفوا اننا كنصبغوا شعرنا بدي برودوي اللي فيهم لامونياك، اللي فيهم بارابين، اللي فيهم سلفات او لا اللي فيهم لي برودوي اللي كيخرجوا لنا على الشعر ديالنا. هذا كيسبب لنا التقصف والتساقط ديال الشعر. هذا فيما يخص البنات اللي صغار. فيما يخص النساء اللي مزوجين او العيالات الكبار، الاسباب الرئيسيه في تساقط الشعر على داكشي اللي قلت للبنات تيكون مشكل ديال لا بيلول. الا كانت المراه كتشرب لا بيلول او الفانيد ديال منع الحمل، كيكون حتى هو سبب رئيسي في تساقط الشعر. العيالات اللي كيكون عندهم مشكل ديال تكيس المبيض او لا تخربيق في الهرمونات، كيكونوا الهرمونات ديالهم مخربقين، حتى هما كيطيح لهم شعرهم. النساء اللي كيرضعوا او الحوامل، هادو حتى هما كيطيح لهم الشعر. يعني المراه الا كانت كترضع راه النص ديال الذات ديالها مخربقه، كيطيح لها الشعر. او الا كانت حامله كيكون عندها مشكل في لي زورمون او لا ان ميلونج دورمون ما كيكونوش مقادين، كيسبب لها في تساقط الشعر. والعيالات اللي كيتعصبوا بزاف، حيت العصب حتى هو كيعطينا واحد البروبليم، كيخربق لينا ليتروجيستون اللي كتكون فينا، كيسبب لينا حتى هو في تساقط الشعر. هادو من بين الاسباب. انا اليوم ان شاء الله غادي نحاول انني نعطيكم بعض الحلول لتساقط الشعر باش ما يبقاش شعركم يطيح لكم، او على الاقل ينقص لكم، ما يبقاش هذاك الجهد اللي تيكون بكثره كيطيح بزاف ما يبقاش يطيح بزاف. قبل بعدا ما تشوفوا شعركم علاش كيطيح او لا تشريو برودويات، اول حاجه ضروري خصكم تشوفوا التحاليل. يعني ديروا التحاليل ديال فقر الدم، ديروا التحاليل ديال لامونك ديال فيتامين دي، وديروا التحاليل ديال الحديد باش تشوفوا. والعيالات يشوفوا لا بيلول اش من باردون يعني يشوفوا اش من بيلول اللي يقدروا يديروها اللي تكون شويه خفيفه. راح كاينين لا بيلول، كاينه اللي كتكون شويه قاصحه، وكاينه اللي كتكون شويه ناقصه يعني خفيفه ما كتاثرش عليكم بزاف. يعني الا درتو التحاليل ديال فقر الدم ولقيتو ما عندكمش، الحمد لله. فيتامين دي ولقيتوه ما عندكمش، سي بيان سي بارفي. الا كانوا لي زورمون ديالكم مقادين مزيان، يعني غيكون عندكم الحل ساهل، ما غيكون عندكم حتى شي مشكل. الا هو الحل ديالكم، اول حاجه غادي تاخذوا دي كومبريمي بحال هكا، غتاخذوا باغ اكزامبل تاخذوا ايكوفان او لا تاخذوا فوركابيل. هاد لي دو او لا كاينين بزاف ديال لي كابسول او لي جيلول في البارا او الفارماسيان اللي زوينين للشعر. بحال هاد ايكوفان اشنو فيه؟ هنا فيه لاسيستين زوينه الشعر، فيه لي فيتامين بي 6 بي 5 زوين حتى هو الشعر، فيه لا بيوتين اللي كتقوي لينا الشعر وكتخلفوا لينا، فيه فيتامين بي زوين كيخلي الشعره انها ما تقصفش، وفيه لو زانغ هو اللي دوينا عليه. يعني البنت الا كان عندها لو مونك في لو زانغ او لا في لافيريتين او لا فقر الدم، يعني شعرها غادي يطيح. هذا كيعوض لك شويه ديال لو زانغ من هذاك لو زانغ اللي كيكون طايح لك. ها هو هذا ما كيليقش غير الشعر، هذا زوين حتى لابوطي حتى للذات، يعني البشره ديالكم، وزوين حتى للضفران. يعني تقدري تشربيه على حساب لابو ديالك باش يتنقى لك لابو ديالك، ميم سي على حساب الضفران باش يتنقاو لك الضفران. بالنسبه للفوركابيل اوسي حتى هو نفس المكونات اللي في هذا اشنو زايد عليه؟
زايد عليه لا فيتامين دي. يعني ها كي كتشوفوا فيه لا سيستين حتى هو، فيه لا ميثيونين، فيه لا بيوتين، فيتامين بي كومبلكس، فيتامين دي ولو زنك. هذا زوين حتى هو للشعر وللضفران. يعني هادو دي برودوي اللي غادي تلقاوهم وتقدروا تشربوهم. تريتمون ديالهم ديال 3 موا، هذا 3 موا عاد كيعطيك النتيجه، هذا اوسي 3 موا عاد كيعطيك النتيجه. من بعد ما كتشربوا الفانيد ديالكم خاصكم تاخذوا واحد شامبوان اللي يكون هو انرجيزون اونتي شوت، يعني شامبوان للشعر اللي كيطيح اولا للشعر اللي كيتقصف. بالنسبه لي شامبو كاين هذا، كاين فيشي ديركوس، ها هو انرجيزون هذا اونتي شوت، هو كومبليمون اونتي شوت، حتى هو زوين، حتى هو فيه لي فيتامين، فيه لامينيكسيل اللي زوين. لامينيكسيل معروفه انها كتخلف لينا الشعر. في لا فيتامين بي 5 و بي 6. كيف ما قلنا لا فيتامين بي كيخلي الشعر يخلف، بي 5 و بي 6 سون دي فيتامين اللي كيخليو شعركم يقوى ويطوال. كاين اوسي فورتيفان، ها هو كيف ما كتشوفوا، هذا انرجيزون اي انتي شوت، حتى هو كيف ما كتشوفوا ها هي مكتوبه فيه، ها هي انرجيزون اي انتي شوت. هذا بريفيان لا شوت دو شوفو شي لوم اي لا فان. هذا يقدروا يديروه الرجال ويديروه العيالات، يعني فيه برودويات اللي يليقوا لجلده الراس ديال الرجاله وجلده الراس ديال العيالات. هنا كتبين لك رونفورس لا كرواسونس دي فانير. لي فانير هي هذيك البصيليات ديال الشعر ديالكم، يعني لا كرواسونس كيخليهم قويين، ما كيبقاوش ضعاف دغيا كيتقصفوا اولا دغيا كيتهرسوا. وهنا كتبينوا لك تو تيب دو شفو، اي انك تقدر اي نوع من الشعر يقدر يديروا، ما عندوش شي اشكال، ما عندوش شي مشكل. هاد البرودويات كاملين كتلقاوهم في البارا كيف ما كتلقاوهم في لا فارماسي. وكيف كنقول لكم توجور سي ميو انكم تاخذوهم في البارا باسكو سون موان شير في البارا فارماسي، وكيكونوا يعني راه بحال البارا بحال الفارماسي، بحال البارا فارماسي بحال كيتقداو من لو ميم غروسيس، من نفس البلاصه، من نفس المكان. هذه بحال ما الا شفتوا الباغا ديالكم تكون موثوق منها وكتقداو منها من بكري وعارفينها، كتجيب دي برودوي زوينين. حنا درنا الفانيت باش يخدم لينا داخليا، اوسي درنا الشامبوان باش يخدم لينا خارجيا. وباش نعاونوا الشامبوان من الاحسن اننا نديروا رشاشه. هذيك السوليسيون رشاشه راه مزيانه حتى هي بحيله كتعاون ان الزغبه تخرج. يعني شربنا الفانيت ودرنا الشامبوان، رشاشه بحيله كتزعم هذيك الزغبه تخرج. كاين هاد الرشاشه هذه انا كنصح بها الناس ياخذوها بزاف، راها زوينه. ها هي فور كابيل لوسيون، راها ما غالياش، راه دايره 240 200 اي كالك، يعني ما غالياش، ماشي شي حاجه اللي دايره 600 500 400، دايره 240 اولا 250، يعني ما وصلش لهذا الثمن. وهنا لاش كتلاق بيغ دو شوفو، الناس اللي ضاع ليهم الشعر، اللي قراعوا، اللي بداو كيقراعوا اولا بدا كيبانوا لهم بقعات في الشعر ديالهم، يرشوا هاد الرشاشه من الليل راها مخيره. هنا كاتبه لك غالونتي لا شوت دو شوفو، يعني غالونتي يعني ما كتخليش الغالونت لا شوت دو شوفو، ما كيبقاش عندك داك لا شوت بزاف. دوزيام شوز ستيمول لور كرواسونس، يعني كتقوي لا كرواسونس ديالو، كيولي قاصح على كيف ما كان، ما كيبقاش كيف ما هوايا. انا اليوم عطيتكم غير من حاجه، كل حاجه منها شويه شويه، مي راه كل واحد كيمشي على قد جيبو. ما قديتوش على فوق كابيل، كاينين دي برودوي اخرين اللي مواشا بحال مينيكزيدين اللي كاينه في الفارماسيان، كاينه ديال فيشي يعني حتى هي نيو سميتها دينسي سوليسيون، تقدروا تاخذوها حتى هي زوينه لا شوت. كاينه ديال كيريوم، حتى هي سبراي رشاشه اونتي شوت، يعني بزاف ديال الحوايج بحال فورتيفان. كاين فورتيفان شامبوان، كاين فيشي، كاين فيتو اونتي شوت، كاين في كلوران، يعني كاينين بزاف ديال لي برودويات اللي تقدروا ديروهم لشعركم وما تضيعوش. ميمسي هذا كاين ايكوفان، كاين فور كابيل، كاين سيستيفان، سيبيفان، بزاف ديال لي برودوي، كل واحد كيمشي على قد جيبو، وكل واحد كيمشي على قد داكشي اللي عنده وداكشي اللي يقدر يستعمله. انا عطيتكم لي تريتمون لي مانيفيك، يعني فانيد، شامبوان ورشاشه، هذا الرشاشه والفانيد والشامبوان، سواي سيغ اي سيغتا ان شعركم
ما غاديش يبقى يطيح لكم كيف ما كان، غادي يقوى لكم وغادي يرجع كيف ما هوايه، يعني ما تبقوش تعانيو من هذا التساقط. وان شاء الله كنتمنى انه يكون عند حسن الظن ديالكم. كنتمنى منكم انكم تجربوا هاد لي برودوي، يعني جو فو دون با نامبورط كوا، يعني كنعطيكم شي حوايج اللي عن تجربه عن قناعه شخصيه. هاد لي برودوي كياخذوهم يعني كياخذوهم بزاف لي كليون، كون كانوش كيتباعوا عندي بزاف وما لاقينش استحسان ما غاديش نهضر عليهم. كيف ما ديما تنقول لكم ماشي اي حاجه كنعطيها لكم صافي دير انني غير جيت وعطيتها لكم، نو سي ما سبيسياليتي، يعني انا هذا تخصص ديالي، يعني قريته باش نعطيكم دي برودوي وباش نعرف شنو نعطيكم. وكنتمنى انكم تشجعوني بالاشتراك وتبارطاجيو لي فيديو ديالي. الا عجبوكم لي فيديو ديروا لي جيم، ميم سي ديروا تخليو لي كومونتير اشنو بغيتو، شنو خصكم، شنو ناقصكم، وانا ان شاء الله غادي نكون عند حسن الظن ديالكم. واي حاجه لقيتها محتاجه لكم غادي نبحث فيها وغنعرف واش فريمون كتفيدكم ولا لا، وغادا نعطيها لكم. وكيف ما القاعده كنتمنى ان لي فيديو ديالي يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، وكنتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله انتظروني في لا فيديو الجاي. وكيف ما القاعده والله ولي التوفيق، ومع السلامه، وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف. مع السلامه.